السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. نبداو الفيديو ديالنا ان شاء الله بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كيف ما كتشوفوا اليوم بغيت نشارك معكم هاد التحفة فنية اللي كنتمنى ان شاء الله تكون عجباتكم وراقت لكم ان شاء الله. منديل ديال الطبلة من طراز راقي ورفيع، وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم ويعجب مولاته ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا هنايا كنحاول نشارك معكم هاد المنديل. فرشتو بهاد الطريقة هذه، هو الطبع ديالو راه طويل ولكني انا فرشتو بهاد الطريقة هذه، كنتمنى يعجبكم. هنايا تعمدت انني نحط مع هاد ال voile هذا، هاد ال voile اللي هو حتى هو transparent وفي نفس الوقت فيه الالوان تقريبا اللي كاينين عندي في la nappe، يعني تقريبا نفس الالوان. وقلت علاش لا شاركهم مع المتابعين ديالي، واللي بغى بحال هاد الشكل هذا مرحبا. منديل ديال الطبلة هو الشكل ديالو طويل، غير انا حطيته على الشكل العرضي باش تبان ليا الزواقه وباش نوضحها معكم. كيف ما كتشوفوا جات من هنايا لتحت نازله من جناب لتحت نازلين، والجهة الاخرى يعني جاية طالعه، ولكن الطرزه جاية فوق الطبلة. ولكني على حسب الاخت اللي طلبات هذا المنديل ديال الطبلة هي بغاتو بهذا الشكل هذا وبهذا التشكيلة الفنية. كنتمنى ان شاء الله يعجبها ويروق لها وينال الاستحسان ديالها ان شاء الله ملي يوصلها. هنا غادي نحيد ان شاء الله هاد ال voile هذا اللي هو غزال ورائع، اللي فيه هاد اللوينات هادو وفي نفس الوقت متقل ومنازل بالسنيسلات. كاينين عندنا السنيسله ديال السنينات والاخرى اللي كتكون شبيهه بالسلسلة ديال الفقاصه. مرحبا بكم ان شاء الله، غادي نتحفكم ان شاء الله بالتشكيله اللي هي جد رائعة ديال هاد la nappe اللي هي غزاله ان شاء الله، وكنتمنى تعجبكم. كنحاول نقرب دائما الزواقه باش اللي بغى يكتشف الزواقه ديالنا مرحبا والف مية مرحبا. كيف ما كتشوفوا هذا هو المنديل ديال الطبلة اللي كيتكون من مكيبات والقنوته. هاد المكيبات كاينين في كل جهة فيها مكب وعاد ربعه القنوته، زائد هاد القليبات اللي كيف ما كتشوفوا هما هادو. وهنايا عندنا 12 زيف اللي كاين عندنا في وسط la nappe. كيف ما كتشوفوا الخدمة ديالهم درناهم هكا بهاد المكيبات، جاو رائعين وراقيين، يعني عطاوهم واحد الرونق اللي هو جميل بزاف بصح سمولاتو. يمكن لك هاد الزيوفات تحطيهم بتشكيلات اللي هي مختلفة، تقدري تحطيه بحال هكا مربع، بحال هكا مربع، وتقدري تطويه بهذا الشكل هذا وتخلي هاد القنت هذا كله كامل هكا باين، وتقدري تحطيه بهاد التشكيلة هذه اللي راني حاطاها دابا انا في هاد الزيف ديال la nappe. كيف ما كتشوفوا هنايا طبله يعني طويلة عندي شي شوية، ما هي طويلة ما هي قصيرة، المهم قضية الغرض، ولكني في نفس الوقت راها جات زوينة مع هاد التشكيلة الراقية اللي كيتميز بها هاد la nappe هذا، وحتى اللوينات اللي هي جد زاهيه وغزاله. الحقيقة عجبتني بزاف، وكنشكر الاخت الكريمة اللي بغات هاد الخدمة هذه واقترحت عليا هاد اللون اللي كون هاد اللون هذا راقي ورائع بزاف بزاف بزاف، وكنتمنى يكون عجبها ان شاء الله. هي عجبها في الحقيقة ولكني بغيت يزيد يعجبها. مرحبا الف مية مرحبا. عندنا هنايا هاد هنايا راني حطيت هنايا الزيوفه يعني ناقصين، وزدت هنايا باش نكمل التشكيلة وصافي. وهاد الزيف هذا بحال الشكل ديال بلاطو، خدمة من هاد الجهة ومن هاد الجهة. كنت غادي نخدم يعني حتى الزيفه الطوالي، ولكني حماقيت على هاد الشكل هذا، قلت من الاحسن يجيو بهاد الشكل هذا، وحتى مولاتهم ملي شافتهم في الحقيقة عجبوها. كيف ما كتشوفوا هذه هي التشكيلة راقية ورائعة اللي تحفناكم بها هذا النهار، اللي هي عبارة عن منديل ديال الطبلة اللي هو يعني تقريبا ما كبير ما صغير، ويجي في الوسط ديال الطبلة وكيجيها غزال وراقي وعاطي المنظر ديالو. وفي نفس الوقت يعني قلنا لما لا، علاش ما يكونش عندها واحد الصينية اللي هي طويلة وتكون فيها واحد البلاطو اللي هو تابع للشكل ديال la nappe. مرحبا بكم. كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم ان شاء الله ونال الاستحسان ديالكم، وفي نفس الوقت كنتمنى تحفونا ان شاء الله بتعاليق زوينة ديالكم وتشجعونا ان شاء الله باش نزيدوا للامام، وبكم ان شاء الله احنا طالعين، وبلا بكم راه ما كاين والو من طبيعة الحال. لهلا يخطيكم علينا يا الحباب، لهلا يخطيكم علينا يا الاقارب، يا الزوينين، يا الفنين، المهم اللي كيبغيوني راه قابلين عليا كيف ما انا، سواء قلت اللي قلته راه هو هذاك. ايوا مرحبا بكم ان شاء الله الفيديو جديد ان شاء الله. ما تنساونيش بالمتابعة وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد، ولما لا ال partage مع الاهل والاحباب باش تعم ان شاء الله الفائدة. اللي بغى الزواقه يلقاها، اللي بغى يعني هذاك ال design يلقاه، يعني سميتو مختلف يعني على حسب هادشي اللي كنقدم لكم. واللي بغى رشمات عاوتاني ها هما، اللي بغى مثلا يتعلم وكان متردد راه غادي يتشجع ان شاء الله ويبحث على البلاصة اللي غادي يتعلم فيها، حيت الطرز هذا شحال من وحده كتقول لي عافاك علميني، ولكن كي غادي ندير نعلم يعني عبر اليوتيوب كاين شي شوية بزاف ديال الصعوبة، ومني كنجي ندير هذيك التطبيق مثلا في اليوتيوب كنلقى هذيك الصعوبة ما كنقدرش، يعني مع الوقت نلقى راسي انا اللي مادية بزاف. اللهم يعني الواحد اللي بغى، كاينين جمعيات، كاين بزاف ديال الحوايج اللي مهتمين بهذا المجال بزاف، الله يسهل على الجميع. غير انا كنحط هاد الموديلات هادو كنشاركها مع المتابعين ديالي، يعني كتبقى اقتراحات، يعني بحال مثلا بلاص ما تقلبي على واحد الرشمات، واحد الاقتراحات، واحد ال design اللي غادي يكون مختلف على العادي اللي كاين عند الناس ولا اللي كاين في السوق. انا كنسهل عليكم هاد المأموريه، وكنحاول دائما كل مرة نطمح ونوجد لكم لي تشكيلات وزواقات واقتراحات اللي هي جديدة. مرحبا بكم، ما تنساونيش بالمتابعة في الجرس، انا كنقولها لكم ونعاودها. السلام عليكم، الفيديو جديد ان شاء الله.